السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى أنكم ما مليتوش من هاد لابارتي ديال السويفي دون ترانسفورماسيون شيميك. ألوغ في لي فيديو بريسيدونت كنا هضرنا على لافونسمون إكس، هضرنا على لا كونسونطراسيون، وقلت لكم في هاد لا فيديو إن شاء الله غنخدمو لابارتي ديال لا كوندكتيفيتي. دونك أون فا سويفغ لا كوندكتيفيتي اللي ترمزو ليها بسيغما. مزيان. الوغ نشوفو لي زاستوس اللي غنخدمو بهم بالنسبه لا كوندكتيفيتي. دونك هنا جو فو بروبوز ان اكزيرسيس. دونك كوم دابيتود غاديرو اون بوز فيديو، تقراو ليكزيرسيس، شوفو شنو هما لي دوني وشوفو لي كاستيون دوموندي. الوغ من بعد رجعو شوفو معايا لا كوريكسيون. الوغ بالنسبه لا كاستيون 1 مطلوب منا باش نحددو لا فالور ديال تي ان دومي، وهما راه عاونونا عطاونا ليكسبرسيون ديال لا كوندكتيفيتي. دونك لا كوندكتيفيتي على لانستون تي قالوا لينا هي 0.25 ناقص 160 فوا اكس دو تي. الوغ شنو مطلوب منا؟ مطلوب منا تي ان دومي. الوغ هنا ما عندناش اكس ماكس، دونك ما غنخدموش باكس ماكس. دونك شنو غنديرو تو سامبلومون، اون سي بيان بلي سيغما تتكتب بهاد لا فورمول. دونك الا بغيت سيغما تي ان دومي اشنو غتساوي؟ غندير 0.25 ناقص 160 دونك اكس تي ان دومي. وشنا هي اكس تي ان دومي؟ عقلتو باغ ديفينيسيون في الفيديو الاول قلنا x تي ان دومي راه هي x max divisé par 2. يعني lorsque x max atteint la moitié هذه هي x تي ان دومي. دونك شنو غنديرو؟ غنجيو غنعوضو هنا بهاد x max sur 2. دونك شنو غنديرو؟ دونك غنديرو دونك سيغما تي ان دومي هي دونك 0.25 ناقص 160 دونك اكس تي ان دومي هي اكس ماكس على جوج. و ديجا بالنسبه لي دوني راه عطاونا اكس ماكس، دونك نقدروا نعوضو هنا. دونك غنديرو لابليكاسيون نوميريك. دونك 0.25 موان 160 غنضربوها فوا 10 على بيسونس موان 3 ديفيزي باغ 2. الوغ الا درنا هاد الحساب دونك غابيدمون نديرو هاد الحساب. دونك 0.25 ناقص 160 فوا دونك 1 فوا 10 على بيسونس موان 3 ديفيزي باغ 2. واش غتعطيني؟ غتعطيني 0.17 بليكريتور نورمال. نقدر نحولها ليكريتور نورمال. دونك هي 0.17. دونك سيغما à l'instant t ان دومي راه هي 0.17 سيمنس متر موان 1. هادي هي لونيتي ديال سيغما. عاودوا قراو معايا عافاكم هادي. دونك سيغما à l'instant t ان دومي تتساوي 0.17. عاود قراها في راسك. يعني في لانستون تي ان دومي سيغما شنو تتساوي 0.17. دونك غنمشي لا كورب باش نحدد تي ان دومي، غنمشي نقلب على هاد سيغما تي ان دومي. دونك 0.17 ها هي 0.15. دونك عندي 0.15 هنا. دونك هنا 0. دونك الا درت 16 هنا ما غتعطينيش. دونك 16 17 18 19. الوغ 19 0.2. دونك هنا نورمالمون باش نحددو 0.17 دونك هنا 0.05 هنا دونك 0.1 وهنا 0.15. دونك راه عندنا مشكل في هاد لي فالور. دونك شنو هو لي الشيء اللي خدمو بيه؟ دونك هنا 0.25
0,2 0,21 22 23 24 25. دونك الا بغيت 0,17 هانتوما عندي 0,2 هنا 0,21 هنا غتكون 0,19 هنا 0,18 وهذه 0,17. دونك هذه هي 0,17 هذه هي سيغما تي ان دومي. دونك شنو غندير التقاطع ديالها مع لا كورب ومن بعد نديرو الاسقاط. الوغ الا درت الاسقاط على لاكس دي زابسيس اشنو غتعطيني تي ان دومي، حيت هاد سيغما 0,17 راه كوريسبوند تي ان دومي. دونك هنا تي ان دومي جاتني في 4. دونك ديريكتومون دابخي لو غراف تي ان دومي اشنو غتساوي 4 مينوت. دونك هذا هو لو طون تي ان دومي. ابارتيغ من سيغما خرجنا تي ان دومي لو طون دو دومي رياكسيون. مزيان. الوغ دابا شنو بقات لينا لا دوزيام كاسيون. دونك هذه لا بروميير كاسيون. دونك لا سويت ديال لا بروميير كاسيون. بالنسبه لا دوزيام كاسيون مطلوب منا باش نديرو لا ديمونستراسيون. الوغ بالنسبه لا ديمونستراسيون هنا راه تتشبه لا ديمونستراسيون اللي درنا بالنسبه لا كونسونطراسيون. تو دابور ديما تنبداو من لا ديفينيسيون ديال لا فيتيس. شنو تتساوي لا فيتيس 1 sur vs فوا dx على dt. هذه هي لا ديفينيسيون ديال لا فيتيس فولوميك. شنو تيبقى لينا خصنا نمشيو نقلبوا على x. تو دابور خصنا نمشيو نقلبوا على x. الوغ غنرجع لا فورمول. عقلتوا على هاد لا فورمول الاولى ها هي غنحاولوا نخرجوا منها x. دونك هنا نورمالمون عندنا سيغما تتساوي 0,25 موان 160 x. الوغ هذا تيبقى غا مشكل ديال الماط. غتحاولوا نتوما غابيدمون تحلوا هذا المشكل. دونك غندي 160 لوطخ كوتي وهاد سيغما غتمشي لوطخ كوتي. دونك غتولي عندي 0,25 موان سيغما. ومن بعد باش نخرج x غندير 0,25 موان سيغما ديفيزي باغ 160. هذه هي x. مي هنا نصيحه ملي تخرج لك اكس بحال هكا فيها الكوسيون من الاحسن فرق. نرجعوا للماط. شنو تنقصد بهذا الشيء فرق؟ نرجعوا للماط. دابا ماتيماتيكمون ملي تنقول لك ا موان بي سور سي اشنو غتقول لي؟ هي ا على سي. راه عندي الحق نفرقها ا سور سي موان بي سور سي. غنعرفوا علاش تنديروا هذا الشيء. الوغ الا فرقنا هذه شنو غتعطينا اكس؟ غتعطينا اكس تتساوي 0,25 على 160 ناقص سيغما على 160. مزيان. دونك هذه هي لا فورمول اللي غنخدمو بها بالنسبه لاكس. دابا شنو تيتسنانا؟ راه لقينا اكس. اشنو بغينا؟ خصنا نحددو لا ديريفي ديال اكس. الوغ نكملو بالنسبه لا ديريفي ديال اكس. دونك نكمل هنا نعاود ننقل بعدا ليكسبرسيون ديال اكس. دونك اكس قلنا هي 0,25 ديفيزي باغ 160 موان سيغما ديفيزي باغ 160. دونك شنو غنديرو؟ غنحاولو نديرو لا ديريفي ديال اكس. دونك دي اكس على دي تي. دونك ماتيماتيكمون هي لا ديريفي بارابور او طون ديال هاد لو تيرم كامل 0,25 على 160 ناقص سيغما على 160. واخا تيبان لك هاد الشيء فيه شويه د المشاكل نرجعوا للماط. ديما في الماط اشنو تيقولوا لك؟ تيقول لك بالنسبه لا ديريفي ملي تتكون عندك ا بلس بي اكس باش دير ليها البريم ا هنا عندنا اديسيون. دونك لا ديريفي ديال ا سي زيرو. علاش؟ حيت سي اون كونستانت. دونك لا ديريفي ديال اون كونستانت في الماط راه هي زيرو. دونك هادشي اللي غنديرو حتى حنا هنا. نورمالمون لا ديريفي ديال هادي سي اون كونستانت رقم ما تيتغيرش. دونك غتمشي ما عنديش لا ديريفي ديالها. اشنو غيبقى لي؟ غتبقى لي لا ديريفي ديال ناقص هاد الناقص غتبقى سيغما على 160. هاد لو تيرم دابا ديال سيغما ماشي كونستانت. ها نتوما رجعوا معايا لا كورب. هنا نورمالمون سيغما il varie. دونك
هنا عندي اون كونستانت، راه عندي الحق حيت عندي ملتيبليكاسيون، عندي الحق نخرجها على برا، هاد الموان حتى هي نخرجها على برا. دونك غتبقى عندي ناقص 100 ناقص 1 على 160. لا ديريفي ديال سيغما ما نقدرش نحيد لا ديريفي ديال سيغما حيت il varie. دونك هادي راه دي اكس على دي تي. احنا حددنا لا ديريفي ديال اكس بارابور او طون. وشنو قلنا في لا فيتيس؟ رجع معايا لا فورمول ديال لا فيتيس. ها هي لا فورمول ديال لا فيتيس، هي 1 sur vs ديفيزي بار دي اكس على دي تي. دونك اشنو غندير؟ غنجي غنعوض في ليكسبرسيون ديال لا فيتيس. دونك غنديرو في est égal، دونك قلنا 1 sur vs فوا دي اكس على دي تي. مزيان. الوغ 1 sur vs غتبقى فوا دونك دي اكس غنعوضوها بلا فالور ديالها، دونك اللي هي دونك شحال خرجات لينا؟ دونك خرجات ناقص 1 على 160 لا ديريفي ديال سيغما على دي تي. دونك راه عوضنا دي اكس، هادشي اللي خرج لينا عوضناه. الوغ نكملو. دونك هنا نورمالمون غنقاد غير لا فورمول ديالي، راه خرجات، راه هي اللي عندنا هنا. دونك ناقص 1 على 160 دونك في اس لا ديريفي ديال سيغما على دي تي. دونك هادي هي لا فيتيس اون فونكسيون دو سيغما. متفقين؟ دونك هادي هي لا ديمونستراسيون اللي طلبوا منا. دونك هي هادي. دابا باش نخرجوا لا فيتيس، ا لانستون تي ايت ايغال لا 4. تو دابور هاد لا فورمول ما تنخدموش بها. باش نحددوا لا فيتيس خصنا نعوضوا دي بدلتا. دونك شنو غندير؟ دونك في شنو غتساوي؟ هي ناقص 1 على 160 في اس. دي غنبدلها بدلتا، دونك دلتا سيغما على دلتا تي. دونك هادي هي اللي غنخدمو بها باش نحددو لا فيتيس غرافيكمون. يلا الوغ بالنسبه لا كيسيون 4، دونك شنو قلنا باش نحددو لا فيتيس لا كيسيون 3 اشنو غنديرو؟ دونك في هي ناقص 1 على 160 في اس دلتا سيغما على دلتا تي. سيتادير راه هي ناقص 1 160 في اس سيغما 2 ناقص سيغما 1 على تي 2 ناقص تي 1. إلا عقلتو كيما درنا بالنسبة لافونسمون نفس الحاجة غنديروه هنا. الوغ نمشيو لا كورب، غنقلبو على دو بوان عاوتاني، دو بوان اللي يكونوا ساهلين. ها هي لا طونجونط راه رسموها لينا، تيبقى لينا غنختارو دو بوان اللي يكونوا ساهلين. الوغ بالنسبه ليا مثلا غناخد هاد لو بوان، نقدر ناخد هاد لو بوان. نتوما شوفوا لي بوان اللي تيبانوا لكم ساهلين. دونك هاد لو بوان كوريسبون ا 0.05. دونك اشنو غندير؟ غنعوض بعدا. وهنا ردوا البال الله يرضي عليكم، واحد القضيه مهمه نردوا ليها البال. بالنسبه لا كوندكتيفيتي راه تنخدموا بالمتر كوب، دونك il faut faire attention. بالنسبه لو فوليوم خصنا نحولوه للمتر كوب ماشي اللتر، دونك il faut faire attention. راه في لا كوندكتيفيتي ديما تنخدموا بالمتر كوب. دونك اول حاجه بعدا غنديروا بالاحمر، دونك في اس خصنا نحولوه للمتر كوب. الوغ عندي 100 مليلتر. الوغ باش نحولو للمتر كوب تنضربو في 10 أس ناقص 6. مزيان. دونك هادي غتعطينا 100 مضروب في 10 أس ناقص 6 متر كوب. الله يرضي عليكم، راه لو فوليوم في لا كوندكتيفيتي تنخدمو بالمتر كوب. دابا نرجع ندير لابليكاسيون نوميريك ديالي. دونك غندير في، دونك هنا ناقص 1 على 160 فوا دونك لو فوليوم en mètres cubes
fois 10 à la puissance moins 6 donc fois donc le poids اللي خديت انا قلت لكم غناخدو 0.05 donc غندير 0.05 moins alors هاد لو بوين الا درنا ليه الاسقاط على لاكس ديزابسيس شنو غيعطيني دونك تقريبا دونك هادي غتكون 13 14 لا دونك هادي غتكون 13 14 دونك تقريبا غتعطينا نقدروا ناخذوا 13 حنا غنفهموا لو برينسيپ دونك هنا 13 وغنحتاج ان دوزيام بوين الوغ بالنسبه لو دوزيام بوين نقدر ناخذ هاد لو بوين هاد لو بوين كوريسبون ا كومبيان قلنا هادي 0.2 هادي 0.21 وهادي 0.22 دونك هنا غندير 0.22 ناقص دونك هاد لو بوين راه كوريسبون للزيرو صافي الوغ هنا راه ماشي مشكل الا درتو الصغير ناقص الكبير حيت هنا فينالمون هادي غتخرج لكم نيجاتيف وهادي غتخرج بوزيتيف غتضرب في هاد المو غتولي نيجاتيف دونك عادي جدا نقدروا نديروا الكبير ناقص الصغير ولا الصغير ناقص الكبير غير اللي درت الفوق نديروا لتحت الا درت الكبير ناقص الصغير حتى لتحت خصني ندير الكبير ناقص الصغير درت هنا الصغير ناقص الكبير حتى هنا خصني ندير الصغير ناقص الكبير الوغ دابا تيبقى لي غندير لابليكاسيون نوميريك دونك هنا غنديروا الموان اللي عندنا نديروا الكسر دونك 160 نضرب في 100 في 10 أس ناقص 6 باش نحولو للمتر كوب كيف قلت لكم الفو فيغ اتونسيون هنا نديرو لو كوسيون 0.05 ناقص 0.22 مقسوم على 13 ناقص 0 اللي هي دونك 0 دونك لا فيتيس في هاد الحالة غتكون 0.817 مول لتحت قلنا راه كاينه المتر كوب دونك غندير متر موان 3 فوا دونك شنو عندنا في لو طون عندنا المينوت موان زان دونك هادي هي لا فالور ديال لا فيتيس فولوميك في لو كا ديال لا كوندكتيفيتي الوغ كيف ما لاحظتوا معايا راه تقريبا الخدمه ديال لا كوندكتيفيتي حتى هي بحال لا كونسونطراسيون ديما خصنا نقلبوا على اكس و اكس ماكس باش نقدروا نرجعوا نحددوا لا كوندكتيفيتي الوغ هادشي اللي عندنا في هاد لا فيديو بالنسبه لا كوندكتيفيتي في لا بارتي 5 ان شاء الله نهضروا على لا بريسيون حتى هي كيفاش نخدموها ومن بعد نهضروا على لو فوليوم ديال لي غاز حتى هما غنشوفوا لو سويفي ديالهم الوغ جيسبر تكونوا استفدتوا معايا في هاد لا سيونس نتلاقاو في لي فيديو جاي ان شاء الله تهلاو ليا في ريوسكم ومع السلامه.